خيو؟ ¿Cómo podemos cultivar hierbas? ¿Cómo? No se puede en Siria. ¿Por qué te van a joder? Te van a joder. مقول لحالي اسبوع ما التكشت فيني، قاعد مع فتى احلامك. لك اهلا بالمعلم. اهلا بالمعلم، بس مو الحق عليك، الحق على اللي راخي لك البيانات مفتوحة. بيانات شو لك اهتر؟ هذا انت طلعته هذيك المرة قبل ما تروح. الكن اسبوع قاعدين؟ بعدين ليش ما تحكي اسباني؟ هذا بيحكي عربي. بحياة دينك بتحكي عربي؟ ايه بديني بحكي عربي، بس شفتك من اول ما اجيت ما تحكيني اسباني، فكرتك هيك بتحب. اسمعوا لا، وحياة ديني احلى لغة بالعالم اللغة الاسبانية، معلم مو طبيعي. الله لا يقيمك. شيلوا شيلوا. شو لا بس مثلي إيه لكم مشان تأمني. لك أهلا بالغالي. شو السرد اليوم؟ شو بدك تورجينا؟ اليوم ما رح ورجيك شي، اليوم بدنا نحط القوانين والقواعد اللي رح نمشي عليها إن شاء الله. حتى أنت لك وهم بدك تحط علي قوانين وشروط. لك يا أبو جهل، أنا عينك الثالثة، أنا ماني عدوك، بس مثل ما أنت بتاكل وبتشرب لتضل عايش، أنا أكلي وشربي من غذاء عقلك يا حبيبي، هذا اللي ما بتستخدمه وما بتقرب عليه. خيو روح اتكل على الله، أنا ما عاد بدي. الله الغاني. بتعرف شو اللي شاققني؟ إنك سمعت سمع إنه هداك كولومبي، رحت جبت هالمعاجم وقعدت تترجم وتتعلم إسباني كرمال تسولف وتحكي معه، وأنا اللي راكض على مصلحتك استقلعت لما اجيت لعندك. اللي ما بيجي معك روح معه. راح أسألك سؤال علمي، ركز معي. الثقب الأسود لوين بيودي؟ صبرا جميل وبالله المستعان. يعني شو بدك انت لك عمي؟ بدك تصير بني آدم يا حبيبي لأعرف أتعامل معك. صرت بني آدم، ها؟ جاوبني. الثقب الأسود لوين بيودي؟ يعني إذا أنا فتت فيه وين بنفذ خيو؟ على الفحامي خيي، بتنفذ على الفحامي. منطقي هالحكي. ثقب أسود أكيد ما ينفذ على البرامكي. الفحامي أزبط شي. أنت ليش محسسني إني جارك؟ ما تحكي بعقلك يعني، ما بسمعك؟ ما تتعامل مع بني آدم أنت؟ ما أنا أساسا ما عم أعرف شو الفائدة منك. تطلع بتنظر علي حكي وبتروح. تلعب XO خيو؟ أي شيء يفيد وجودك بحياتي. لك حتى ال X بالمنطق العلمي أخذوها رمز لمشكلة وقعدوا يدوروا ويلاقوا لها حلول. ال X بمنطقك انتو أشباهك رسمتوا لها دويرة وعملتوها لعبة؟ كلام منطقي من عين ساحرة. لك ما نمزحوا له شباب. بعدين نحن بمنطقنا ال X ما مشكلة، ال X هي الحل. يعني بس يصير معنا مشكلة ما بنقول عنها X، بنجيب لها X شوية مازا وأكبر مشكلة معلم بتنحل إن شاء الله. أقسم بالله ما في أمل. تشرب متي؟ بشرب نقاع. كرام، بس والله مربربي. ها مينا ال X أنا القزر، وهي أحلى كاسة متي، أحلى عين ساحة. يا ديني بالغلط، ما كان قصدي أقول لك هالمرة. خلص يا زلمة بدينك، ما قلك والله بالغلط، معقول أقول لك إياها 4-5 مرات بالقعدة؟ أمي، ما تعلي صوتك يعني. تعي لحقي ابني، شكله جن عم يقاتل حاله. رو من هون لك بقى يلعن.